الزفلة ونتا تيثماثيل العسلامة نوت على شان تقبيلي سي كوزينت وغنهضرو ونتا ساويغا ونتي لي بانكيكس سي لي كريب ناتي وعجاجين لي الامريكان وحيد لي كندا يتخدمن لا غوسيتنا نسعى 3 ملالين نسيباري غير مليين واحد وفرزني نسعى 12 كارت نتمتون 12 كارت لافانيا نسعى 200 غرام فرينة نسعى 150 غرام ليفكيا نسعى 50 غرام الدهان فسين نسعى الملح. الوغ داش يخدم غاديينيا دهان سيغت مي الفو هادي لي يرسك الريف الا قرات خنطك لي حما في القيس كنتي تفهم الحاجه دماغ الكيس يثورا قصاصي الكيوس ديال الفارينه يون الكيس ذيفكيا اش قاصخ في ثينا وسعره الميزان خامس 60 وسعره ابو قني القيس فريمون جوست باش تعاونا تيكون سعره لي مويان. Alors, ça je garde ni la vanille, mais c'est ça. Même ça, tu remplaces une l'extrait de vanille dans la vanille liquide, non, soit une sainte. Ça, le chouïa, le melh. Le farine, il s'affumte. Il faut, c'est très important la farine, elle s'est toujours safe. نعلي فوق رازنيا راكني طلعي متي منين تجاردين كارو دهان نيرنا وتي حذر تخمت دهان لي حمان واش تستوي مت لاباط نوت استدمتي في كينات بطونطون دو كاين الطلايم تاع الغاز كثوره ازكن استنو غابخي ما تخبطاش وخباطو فوس نكيا كاين الطلايم زعما تخمم سو خباط الكتريك ناس البيترا اين استعملت ميم سو ميكسور سو البغا ميكسور اين استعملت كخام الوغ كي كاين تحب الخدمه سو فوس تورا كاين الطلايم تاكا لا تكستور زريت فاد العاليت فريمون العاليت ومن بعد زمتي من لينيا هذا كني كنتي دنيا تنسالي اونيش كيفاش شي خدمه سمير هذوك لاباطي وغي من لينيا سمير هذاك لاباطي وار داخل فوالا هاد ميلونجير سوفوسي وسلعقل سلعقل هاد ميلونجير سلعقل كان كسال فويني هذا ميلونجير الغرطيو فريمون الغرطيو باش كونا وتي الفو باس سرزتالو يملينيا سي تري امبورطون فريمون لي طاباي العاليه كوزيس هاتا لاباط نافا تخلفت نروح السلعقل فهاد العاليت لكن اللي طلع نتا كثوره الدماغ ثم تونسنيا تجر تنكاروث السيني متدي 3 متونسني ثم تونس توجور تجر تنكاروث ايوق تيبو عجاجين هكايا ازدمت ان بول دبسطو تاع تم تونسني داخل استنوط كلاباطنيا شنو كتقدر تطلع داخل لاباط باش كو تعدلها تاع قاين داخل لاباطي فوالا سي اشتي سي مون استوس دانيا هكا خدمه نكيا تي لا فاصون نكي الخدمه ومن بعد كي طلع مزكيه نجي لاباطنا غترس نكي جيرت ما با جيرت واحد الساعه بيت ماسكه شغلي وكويت ومن بعد عدا دغرس فوالا حتى لاباطي وميترس شريت ترس لاباط تيستونع يتقوم عاد تشطو عندهان اتدهن متيس لا بلاك نوت نكيد على لا كريبيير الكتريك ديني ساعه غير نكي تريسيتي لا ماشي تريسيتي ساعه غير الغاز انا استخدم على لا كريبيير الكتريك دايوغ يسي سوايع مي ماغلون ماشي حاجه لي كريب فوالا ما ساعه دمتي ثم قلايتين ساعمت كي ساعه الزهر ساعه الغاز تستخدم دي مقلايين اسحب اسخ لي كريبيير من الغاز فوالا هكا طالين تاكا اذورني لا قادي لي جمدين داك تاع قد لاباط ناس ملي كتقلبط باش تيسالي وقلاب ومن بلوس دالي شطوح هكا طالين تاكا اللي كيتاليا ازريم سمكيدو ليها فريمون تس لاباط تستخلف سي كي خدمه توجور لي بانكيك نينو تي لا ميثود نينو تاي لا روسيت دانيا المهم العاليت ملاح يسيمت ان شاء الله كنت تعجب فوالا تانا ناضي دوزيام اتحاضرت ناوت الدهان اتدامت النوبه كان لا بلاك نوت مي الا تنطط لا كريبيير نوت دهينمت دمت طرشون الكاروت نا سوبالان صوتي متكيا زياده ندهن ثاني كي تعدلت نقطين سردي لا باطي مثريوسي هاتا تفرض ما شاء الله كنت عاجب مليح ان شاء الله زاد عاود نتوحد الدريه نسيني ساعه الدريه كيسكو في خدمه طوط فاصون مين تغاميك بخام داينين نخدم اقلا واحد الكونفينمون ينيا صافي ويت كان داش سوا شاد طفت الدريام سوا شاد تصدهوت تي هذا الكوتي يا كويس فوالا كي طلاي متكيه داين نوض ثقاره ان شاء الله ستيلي تعجبهم مثل الفيديو هي كينيا صاد انك خدمه لا كونفيتور خدمه ثممت خدمه نوتيلا كنتي تشم سوين تسعين بخام كل يوم فريمون على حسب لي موين ناس كنتي دينا ثلاث على بروشين فيديو بارطاجيت لي ريسيت نينو
des encouragements, des commentaires, mais il vraiment tani proposition de recette tani, y a pas de souci, y a pas de problème. هاي كتقنص الفرح هذا مقران عليه فهمتي ديني على بروشين ان شاء الله تحضر نتي منونت اي فوالا.